ليلى، في خلال لقائه بالدكتور طالب رفاعي أمين عام منظمة السياحة العالمية، أكد الرئيس عدلي منصور عزم الدولة على مواجهة كافة التحديات التي تحيط بالسياحة المصرية وتذليل كافة العقبات والصعاب من أجل عودة السياحة المصرية لمعدلاتها الطبيعية. أيضا في خلال لقاء الدكتور حازم الببلاوي رئيس مجلس الوزراء بالدكتور طالب الرفاعي أمين عام منظمة السياحة العالمية وبحضور الوزير هشام زعزوع وزير السياحة، أكد الببلاوي أنه سيتم قريبا إصدار قرار بتشكيل المجموعة الوزارية للسياحة، وتعهد ببذل كافة الجهود من قبل الحكومة بكافة مؤسساتها من أجل استعادة الحركة السياحية. ومن جانبه طلب الدكتور طالب الرفاعي أمين عام منظمة السياحة العالمية بعودة السياحة الخارجية إلى مصر على كافة المستويات، عودة السائحين، مؤكدا أن مصر لديها من المؤهلات ما يجعلها قادرة على فتح آفاق جديدة وأنواع جديدة من السياحة، منها السياحة البيئية والسياحة الخضراء. وطلب أيضا بضرورة تكاتف كل الوزارات والهيئات للنهوض بهذه الصناعة اللي بيعتمد عليها الملايين من المصريين. إذا مشاهدينا الكرام، نتابع هذا التقرير حول لقاء الرئيس عدلي منصور ورئيس مجلس الوزراء الدكتور حازم الببلاوي بطالب الرفاعي أمين عام منظمة السياحة العالمية، ثم نعود بعده لنفتح الحوار معكم حول مستقبل السياحة في مصر بشكل عام. السياحة هي أهم روافد الدخل القومي في مصر، لكنها تأثرت بشدة بسبب الأوضاع الأمنية في البلاد عقب ثورة 25 من يناير وما تلاها من أحداث. وتعمل الدولة جاهدة على استعادة الحركة السياحية إلى طبيعتها. وفي هذا الإطار طلب الرئيس المؤقت عدلي منصور خلال استقباله أمين عام السياحة العالمية بضرورة تذليل كل الصعاب للنهوض بالسياحة. وشدد منصور على ضرورة الاهتمام بدعم السياحة خاصة في محافظتي الأقصر وأسوان باعتبارهما الأكبر تأثرا بتراجع الحركة السياحية. خبراء السياحة أكدوا على أن مصر لديها ما يؤهلها لفتح آفاق جديدة لأنماط سياحية عديدة للنهوض بهذا القطاع، مشددين على ضرورة تكاتف كل الوزارات من خلال عمل متكامل. كما دعا القائمون على السياحة إلى أهمية تيسير إجراءات التأشيرة والسفر إلى مصر، وأن تكون حركة السياحة أكثر تحررا. ويقول الخبراء إن السياحة هي مصدر هام للدخل القومي، وهي المرآة التي تعكس صورة مصر الحضارية لجميع بلدان العالم، كما أنها توفر العملة الصعبة وتساهم في حل مشكلة البطالة والمشكلات الاقتصادية الصعبة التي تهم حياة المصريين. الحديث مشاهدينا عن أهمية ودور السياحة في الاقتصاد المصري، وأيضا كيفية مواجهة أي عقبات وتذليل أي صعاب قد يواجهها هذا القطاع من أجل عودة المعدلات السياحية إلى ما كانت عليه. يسعدنا أن يكون معنا في هذا الحوار الأستاذ علي غنيم، عضو اتحاد الغرف السياحية والخبير السياحي. مرحبا بحضرتك أستاذ علي. في البداية عايزين نعرف من حضرتك كده تقييم سريع للأداء الحكومي فيما يتعلق بعودة السياحة إلى معدلاتها الطبيعية وعودة النشاط السياحي بكثافة إلى مصر. كيف تقيم الدور الحكومي في هذا الإطار؟ الأول قبل كل شيء لازم أقول في موجز سريع أهمية السياحة في مصر. نعم. تمام. باختصار شديد بنبص نقول إن السياحة في 2010 كان بتدر 13 مليار دولار. بيعمل في هذا القطاع حوالي 3 مليون عامل مباشر، لو كل واحد عنده 4 إذا نقول عند 16 مليون فرد بيعملوا في السياحة. 2 ان السياحة حضرتك لو منظر كده نقول الخريطة الاقتصادية في مصر، اي نشاط في مصر وزارة السياحة او قطاع السياحة فتح مجال رزق لكل نشاط في مصر، اذا كان ميكانيكي، اذا كان فلاح، اذا كان طبيب، اذا كان مهندس، اذا كان عنده لغات،
كل النشاطات الموجوده على ارض الكنانه قطاع السياحه اي فتحت باب رزق. اذا اهميه السياحه في مصر تعتبر الاهميه الاقتصاديه تعتبر اكثر من قناه السويس. قناه السويس بتدر حوالي 6 مليار، بقول ان السياحه بتدر 13 مليار. اذا قيمه السياحه في مصر هي عامل اساسي للدخل القومي، وبتعمل نشاط ورواج في الشارع المصري وسريع وعائد سريع. طيب من منطلق هذه الأهمية أستاذ علي، هل بيتم التعامل مع القطاع السياحي يعني بما يتوازن مع هذه الأهمية حضرتك شايف؟ الحقيقة طبعا في الآونة الأخيرة احنا كلنا بنبذل مجهود عشان نرجع السياحة إلى طبيعتها، وبخصوص المؤتمرات العالمية. المؤتمرات العالمية احنا بنحضرها كقطاع خاص وقطاع حكومة، متواجدين دائما في المؤتمرات العالمية، لأن المؤتمرات العالمية هي النافذة الأولى لإعطاء الصورة السليمة والمقومات الموجودة لمصر عن طريق الدعاية الميديا، عن طريق المؤتمرات السياحية. طيب نيجي نقول المعوقات أنا بقول المعوقات احنا عندناش معوق واحد، لأن مصر تعتبر فريدة من نوعها. حضرتك لو انت قلتي عاوزة اروح ازور مثلا شواطئ، هتقارن بين مصر وايطاليا واسبانيا والبلاد المحيطة في البحر المتوسط، او عاوزة تقولي ازور اسلامي او يوناني اثار اسلامية يونانية، هتتقارن بين مصر ودول اخرى. اما اذا قلتي عاوزة ازور الاثار الفرعونية، اين؟ مصر فقط طبعا. مصر فقط. فعشان كده مصر فريدة من نوعها ولها مقومات ومميزات خاصة، لأنها بتدرس للطفل في جميع العالم الحضارة الفرعونية. عشان كده بقول ان مقومات مصر مقومات عظيمه جدا، وان فعلا مصر ما بتموتش. بنقول احنا مصر السياحه ما بتموتش، ولكن بتمرض وترجع بعافيتها جدا. العائق الوحيد اللي انا اقدر استطيع اقول لحضرتك في الاونه الاخيره هو تكرار المظاهرات الموجوده في الشارع المصري، واللي بتنتهي في خلال اليوم، يوم الجمعه مثلا بقتيل او للاسف بعدد من القتلى والجرحى. فهذا طبعا بيعطي صورة ان هناك فلات امني، وده العائق الوحيد. لكن انا بعيدك كقطاع خاص وقطاع والاتحاد لمصر الغرف السياحية، احنا نستطيع ان نبذل كل مجهودنا، وان احنا بنبذل فعلا مازلنا، ان احنا نستطيع ان نجلب السياحة ونرجع السياحة الى طبيعتها في شرط واحد، وان الشارع المصري يهدأ وتكون هناك امن وامان واستقرار. طب استاذ علي، يعني في ظل يعني ربما ما تشهده زي ما حضرتك ذكرت مصر من اضطرابات سياسيه، هل يمكن العاملين في قطاع السياحه وانتم كيعني خبراء سياحيين ان بتوضحوا الصوره بشكل يعني اكثر تفصيلا للسياح في الخارج، انه ربما هذه الاضطرابات السياسيه قد تتواجد في بعض الايام، ولكن بيقابلها ايام يعني فترات اخرى من الامن والاستقرار، ده لا يؤثر باي شكل من الاشكال على الحركه السياحيه او على توافد السائحين للمناطق السياحيه في مصر؟ حضرتك انا ذكرت قبل كده، بقول لحضرتك تواجدنا المستمر في المؤتمرات العالميه بندي صوره انه جميع المناطق الاثريه مؤمنه تامين كامل، وان الشعب المصري هو اول المنوط به ان يحمي السياحه زي ما قلت لحضرتك، لان الشعب المصري فعلا شعب محاض. هناك حوالي 20 مليون فرد بيعمل، فاذا السياحه قبل ما الناحيه الامنيه تحامي او بروتكت يعني تحمي السياحه، لا ده الشارع المصري نفسه هو اللي عاوز يحمي السياحه، وبيدي صوره طبيعيه جدا. بنقول ان في جميع العالم النهارده في اضطرابات موجوده، فهمتني؟ ولكن احنا كمصر، لان مصر فريده من نوعها واعدائها كثيرين، هو هنا بنواجه الدعايه العالميه. الدعايه العالميه هي اللي بتؤثر تاثير مباشر وقوي، وتضع الصورة المصرية أن هناك اضطراب وفلات أمني شديد. فهذا هو ده العائق الوحيد. لكن السائح الأجنبي عاوز يرجع فعلا، لأن مصر بالنسبة لي هو
قبلة سياحية في عمره. نعم. طيب استاذ علي، يعني الدكتور حازم الببلاوي رئيس مجلس الوزراء اعلن عن انه سيتم تشكيل مجموعه وزاريه للسياحه للنهوض بهذا القطاع تحديدا. أهمية وفائدة تشكيل مجموعة وزارية للسياحة ممكن يكون إيه من وجهة نظرك؟ فعلا احنا مدينة قبل كده اما تكون في مجموعة وزارية متكاملة لخدمة القطاع السياحي، بمعنى ان التراخيص، اديك مثلا يعني اما يجي مستثمر عاوز يعمل مبنى فندقي، فبدل ما هو فعلا يروح لكل وزارة على حدة، هناك هذه المجموعة هتحل له اشكاله في اقل، زي الدول المتقدمة ما بتعمل، ان هو بيكون تديله التسهيلات والتسريحات في وقته بدل ما يضيع وقته فعلا. وكان عندنا قبل كده عندنا دعايه يقول لك ان المستثمر بيجي بيقعد بالسنه وسنتين عشان يكمل مشروعه، لكن الفكره دي فكره طبعا عظيمه واحنا بننادي بيها، واتمنى ان تكمل، لان تعطي تسهيلات للمستثمر ان هناك طاقم بيقوم على خدمته. طب الدكتور طالب رفاعي اللي هو امين عام منظمه السياحه العالميه طالب انه يكون في هناك تيسير لاجراءات منح التاشيره والسفر الى مصر، وان تكون ايضا حركه الطيران اكثر تحررا. هل بالفعل في هناك صعوبات حقيقيه بتواجه منح التاشيره للسياح الراغبين في يعني الحضور الى مصر؟ لا، الحقيقه النظام التسهيلات لاعطاء السائح التاشيره عند وصوله الى مطار القاهره كانت لبعض الدول، ولكن النهارده بندرس ان نوسع هذه المشروع، ان نعطيه لاكثر من دوله حتى نستطيع ان نجذب اكبر عدد وافد الى مصر. وده فعلا يعني بالنسبه للشركه الناقله، حضرتك تعرفي ان معظم السائحين اللي بيجوا لمصر بيجوا عن طريق الطيران وليس المراكب، لان جغرافيا احنا كمصر مش زي اوروبا، مش زي اسبانيا مثلا بيخشها 60 مليون، جغرافيا بيجي مثلا تيجي من المانيا، من ايطاليا، من فرنسا عن طريق القطر والعربيات، لكن احنا ما نقدرش يجي عن طريق القطر والعربيات، فالشركه الناقله هي الطيران. عشان كده احنا في فكره حاجه اسمها اوبن سكاي، السماء المفتوحه. السماء المفتوحه بمعنى ان نعطي لكل الشركات الطيران العالميه ان تاتي الى مش لمطار القاهره فقط، ولكن تيجي للغردقه مباشره، ولشرم الشيخ، والاقصر، واسوان، واسكندريه، وممكن اسيوط، سوهاج، لجميع مطارات مصر تبقى دي مطارات مفتوحه لجميع الطيران، مش العارض بس ولكن الطيران العالمي. طب استاذ علي، الان وزاره السياحه بتقوم ايضا بعقد مؤتمرات ليس فقط لتنشيط السياحه ولكن لتوعيه المواطنين بالدستور واهميه المشاركه في الاستفتاء على الدستور. هل بترى حضرتك انه ان شاء الله بعد يعني اقرار الدستور سيكون الوضع اكثر استقرارا بما ينعكس على عوده السياحه الى معدلاتها الطبيعيه بشكل اسرع؟ طبعا، لان الشرعيه، لان بره بيقولوا طبعا ان الحكومه المؤقته حكومه مؤقته، بمعنى انه ليس هناك شرعيه، ولكن لما تكون هناك شرعيه الدستور والعالم كله يعرف ان مصر كلها الشعب المصري اقبل اكثر من 80 او 85% على الدستور، هو ده بمثابه الاستقرار والامان.